بحلب مدينتي. لسه عم صور، هذا الشيء اللي عم بيخلي معنا لوجودي. ما حدا منا كان عنده أي فكرة وين دكتور حمزة؟ كيف رح تتغير حياتنا للأبد؟ حمزة، أنا حامل. سما سما سما، عملت هالفيلم مشانك. بدي إياك تفهمي شو اللي كنا عم نقاتل مشانه. بحبك كثير اكثر من شو بيضرب كثير اليوم. سما، انا بعرف انك عم تفهمي شو عم بصير. بقدر اشوف هالشي بعيونك. ما عم تبكي مثل اي طفل عادي. هذا الشيء اللي عم يحرق قلبي. يا بلعبة خلصت المشفى. انت جوا. سما، رح تسامحيني؟